السلام عليكم متابعين الكرام، متابعي معمل ومعرض موبيليات الشمري. نطلع عليكم اليوم موديل السلطان. موديل السلطان نزلنا لكم اياه سابقا، لكن هذا الموديل يختلف عن الموديل السابق. كثير من الزبائن حبت ذاك الموديل، حبت تصميمه، حبت النجاره مالت الشغل، الهيكل الخارجي، الغرفة كل تفاصيلها حبتها، لكن امكانيتهم تكون محدودة. يعني كان ذاك الموديل السعر السابق ماله كان 4,400,000. حبينا نشتغل لكم هذا الموديل لكن بكلفه تكون اقل عن الكلفة السابقة بالنسبة لهذا الموديل. ذاك الموديل كان داخل والخارج مالته يكون 5 ملم صاج طبيعي، هذا الموديل كذلك يكون 5 ملم، لكن مو كل الغرفة، اكو مكانات احنا نسميها مخفية اشتغلناها 4 ملم، شوية قننا لكم بالسعر. من ناحية القياسات مال ذاك الموديل، الكنتور والشربايه كل التفاصيل، القياسات الخارجية تكون نفس القياسات، لكن قللنا بالاجناب مال النواعم. يعني الجنب كان مال ذاك الموديل، الجنب اللي نقصد به الصفحة، كان العرض مالتها يكون 45 سنتيم، مال هذا الموديل اشتغلنا لكم اياه 35 سنتيم. طبعا هاي من نجمعها كلها بالمعمل الها فرق من ناحية السعر. فسعر هذا الموديل القديم كان سعره 4,400,000. بالنسبة ذاك الموديل موجود، يعني اللي هو يكون ضمن وجبة الدرجة الممتازة، كل الغرفة ذيك الداخل والخارج كل شيء بيها يكون 5 ملم، لكن هاي الغرفة الداخل والخارج 5 ملم، لكن اكو مكانات احنا نسميها مخفية ما تصير عليها ضغوطات اشتغلناها تكون 4 ملم. سعر هذا الموديل 3,500,000، موديل السلطان. هذا الموديل يكون ضمن وجبة الدرجة الاولى، ضمن وجبة الاصباغ الصاج. الهيكل الخارجي مال هذا الموديل كله يكون زان، الوجه 5، الداخل 5 صاج طبيعي، الظهر شرشوبه، القواعد مال هذا الموديل بلوك. نجي نشرح تفاصيله. عرض الكنتور 3 امتار و65، ارتفاعه 275. زاوية الملابس العرض مالتها 125 بارتفاع الكنتور. مجموع كنتور وزاويه يكون 4 امتار و85 بالضبط. نجي نشرح تفاصيل هذا الموديل ان شاء الله وتوصلكم الفكرة. داخل مثل ما قلنا لكم مقطع بهالشكل هذا، يكون رف وجوا بوري تعلاقه. ارضية مال الكنتور بلوك بورد 18، الظهر مالته يكون شرشوبه شد براغي. الابواب الوسط اشتغلناها بالشكل هذا، يكون رفوف عدد 2 وخانات عدد 3، مجرات اسفل الباب الوسط عدد 3، والمجرات كذلك كلها تكون تحفير بالخشب، تكون بهالشكل هذا. نجي على الخانة الأخيرة، هنا يكون بوري تعلاقة، نقدر نقطع حسب طلبكم ورغبتكم. طبعا هذا الموديل أكثرية الزبائن تعرف بأنه القبضات تكون كلها تكون خشب زان. زاوية الملابس تكون هنا بوري تعلاقة، نقدر نقطعها حسب طلبكم ورغبتكم. بالنسبة لزاوية الملابس العمق مالتها يصير بالضبط مثل عمق الكنتور. الشربايه وملحقاتها، شربايه تتكون من كومدي ايمن وايسر، والكومدي مقطع يكون هنا رف من الداخل، مجرات عدد 3، ومن هنا مجرات عدد 3 كذلك بالضبط. دوشمه مالتها درجه اولى، خزان. اللي يميز ذاك الموديل عن هذا الموديل، ذاك الموديل كان ارجل يكون هنا بالخزان بالضبط بهالشكل هذا. قلنا لكم قلنا التكلفة مال هذا الموديل هنا صارت بدون ارجل. نجي على ميز التواليت، يكون بهالشكل مالته، العرض 2 متر، رف ايمن وايسر، مجرات عدد 3 بكل جهة، ابواب 2 بالوسط تكون بهالشكل هذا. نرجع ونقول موديل السلطان الدرجة الثانية، الموديل الاول الدرجة الاولى موجود، سعره 4,400,000، لكن اشتغلنا لكم بتكلفه اقل، سعره يكون 3,500,000. متوفر من هذا الموديل 4 قطع فقط. اللي حاب يحجز على هذا الموديل يرسل اسمه الثلاثي والعنوان والرقم، ويتم التسليم خلال 24 ساعة. العنوان واسطة العزية، الشارع العام، مجاور محطة وقود الدرزي. انه خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. اكو اكثر من موديل بعد هذا الموديل ان شاء الله راح انزل لكم اياه.